زيد الغلطة deuxième، زيد عزيز deuxième، هذه غلطه. هاي لك، احبس احبس احبس. هنا في الكتاب تاع العربية والله غير شديت شديت، بصح نقول ما كي عادوا هما ما يحشموش، انا ما نحشمش، وسمحوا لي. هذا الكتاب، النص هذا العنوان تاعو ابنتي. هذا الاب وهذا، طلع شوية شوفوا الكاتب وش يسموه، عبد القادر المازني. هاوليك ابراهيم عبد القادر المازني، هذا كاتب مصري وليد الدوار. هذا النصوص لالا بن قبريط يا جماعة التحرير تاع التربية، هذا النصوص استعملوهم في مصر. واش راه يقول هنا؟ ابنتي ابنتي ومنا وطاطاطي وطاطاطات. راني مانيش حاب يا جماعة نحكي واش كاين في النص. روحوا للكتاب تاع سنة اولى متوسط العربية واقراوا النص تاع ابنتي، وقول لي يا سي احمد ويحيى وعمار، قولوا يا ساحلي وين تضربوا الشيتا، ما فهمناش، تحوسوا على المناصب تبيعوا في اللبن. الله يسهل عليكم، على جال المصالح تاعكم تعفسونا على الشرف تاعنا. هذا نص يتقرا، هذا انا وليدي يقرا هذا النص. انا جاتني فيوزه من الامريكان، يا ذا النص هذا يتقرا من عندي انا، يا ذا النص تاع بنتي يتقرا، يا ذا النص روحوا اقراوه روحوا. عاصمة القدس عاصمة إسرائيل، ضربنا النح قلنا خطأ ما بطع ما قضى ما، وهذا أنا تقري لي بنتي، أنا تقريها لي هكذا. هذا أنا نقولها شذوذ جنسي بين الأب والبنت تاعو. روحوا اقراوها وقولوا لنا استغفر الله العياذ بالله، أعوذ بالله منكم، ماشي من الشيطان الرجيم. زيد غلطة واحدة أخرى، زيد زيد، احبس احبس. شوفوا الغلطة كيف دار. الجزائر عدد السكان 37 مليون. احبس عزيز الحمادي احبس، نكون نزيد نكمل عليك على الامريكان. عدد السكان 37.36، الكثافة العامة 15 نسمة بالكيلومتر، نسبة النمو 1.7، المجموعة العرقية عرب 8%، وخليط شوية شوية، شوية بني مصاب، شوية بني توارك، شوية شلوح، شكشوكة شكشوكة. ديرونا في التفرقة، تحبيتوا تفتوا المفتت وتجزؤوا المجزأ يا عملاء، ما تحشموش. هذا الدرس هذا يا احنا نندبوا على الوحدة الوطنية وانتم تفتوا فيها وتقولوا لنا ايادي خارجية. شكون الايادي الخارجية، احنا ولا انتم؟ شكون الايادي الخارجية؟ هذه شكون كتبها؟ كتبها النويه، كتبها عزيزه، كتبنا احنا ايادي خارجية، درتوها انتم. هذه غلطه. زيد انطق عزيز، زيد احبس احبس. قال لك هنا احط الذكر في كل صوره باللون الاحمر، معناها هنا قال لك نحط الذكر ندير عليه في الصورة باللون الاحمر. خلينا هنا راه وكريه فرد اكحل واللي راه خروف. يا بوي وين اكتشفتوا انتم سردوك اللون تاع الاعلام تاع فرنسا ازرق واحمر وابيض؟ وين شفتوا سردوك باللون تاع فرنسا؟ ايه ايه. ومن هو ثاني السكوك تاع فرنسا، الديك تاع فرنسا؟ صافي انتم اللي دار هذا الشيء خونه حركة اولاد فرنسا. كيف دير لي سردوك انا كاين صح سيدي معليش، كاين سردوك احمر، يا قولوا لي انا كاين في بلادكم سردوك احمر وازرق وابيض؟ ايه عزيز كاين عندكم، قولوا لي كاين سردوك ناس. انا هذه غلطه ثانية، وكاين اخطاء حشمنا نهضروا عليها خاطر انتم ما تحشموش، بصح حنا نحشموا. خلاص ولا اخطاء، وخلينا دي تاع القطة تموء والقط يموء وما على باليش، روحوا تشوفوا وردوا لي الخبر. ناس ما تحشمش، ما تندبوا، ما تحشموش.